warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursaleen wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الضيوف الكرام وأساتذة الإذاعة. اليوم أقدم لكم خطبة وجيزة حول الموضوع سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بصفة أسوة حسنة كاملة، فأريد منكم أن تستمعون إليها أيها المستمعون الكرام. هذه هي حقيقة لا تنكر أن الله تعالى بهذه النعمة العظيم الكريم قال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم ونعمتي رضيت لكم الإسلام دينا. أيها الحاضرون، لا بد للإنسان أن يجد بين يديه صورة للمثل الأعلى في كل شأن من سطون حياة فاضلة ليجعل الله منها سطورا يتمسكوا به ويسروا عليه، ولا ريب أن الله جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قدوة وأسوة للإنسانية كلها إثقال. أيها الإخوان والأخوات الكرام، أريد اليوم في هذه المناسبة السعيدة أن أقدم أمامكم بعض نموذج من حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أريد اليوم في هذه المناسبة السعيدة أن أقدم أمامكم بعض نموذج من حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم خير مثال للأمة في الأخلاق والآمال. كان خلق القرآن كما ورد في الحديث عن عائشة رضي الله عنها سئلت عن خلقه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ونموذجا وقدوة في الحياة والعفة والصدق والأمانة، كأنه حلي بجميع الصفات الإنسانية والكمالات النبوية. بأكتفي هذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله.